لاعيبه ولا عندها دم ولا عندها احساس ولا حتى يستاهلوا ان هم يلبسوا تيشيرت النادي الاهلي. مفيش روح في الملعب. اللعيبه مش تحس ان هم مش عايزين يفوزوا، نسيوا الكوره. دي لعيبه كوره ده يا جماعه؟ دي لعيبه كوره؟ مش مكسوف على دمك لما تتجلب من بيراميدز رايح جاي في الدور الاول والدور الثاني و3-0 تتجلب 3-0؟ ايه يا عم، في ايه؟ مالكو؟ ايه اللي بيحصل والله بجد يعني؟ يعني الزمالك متعثر النهارده ومتعادل 0-0، عندك فرصه كويسه انك ترجع ومريح بقالك كتير، ترجع بنفس مستواك الزفت المعفن تاني. والله انتوا ما تستاهلوا تشيلوا بطوله، ولا تستاهلوا تاخدوا الدوري، ولا تستاهلوا اصلا تلبسوا تيشيرت النادي الاهلي، ولا تمثلوه في الملعب. كل ماتش نقول هيرجعوا، هيبقى عندهم دم، هيلعبوا المرة الجاية إن شاء الله هيحسوا على دمهم، ولا في إحساس بالمسؤولية ولا عندكم دم. أنا النهاردة اقتنعت خلاص إن أنتوا فعلا ما تستاهلوش تشيلوا بطولة ولا تاخدوا بطولة. تستاهلوا تمشوا بس من النادي الأهلي، إحنا مش عايزينكم خلاص، إحنا مش عايزين نشوفكم تاني. مدرب قاعد بره على الخط ما عندوش أي فكرة عن الكورة، ما يعرفش حتى ان هي مدوره. لعيبه عار على النادي الاهلي، والله عار على النادي الاهلي. احنا مش عايزين دوري ولا عايزين بطوله الموسم ده، بس مش عايزين نشوف وشكم الموسم اللي جاي. بقى مجلس اداره النادي الاهلي مش عارف يجيب مهاجم، مش عارفين تجيبوا مهاجم زي فيستون مايلي. الراجل النهارده خلص المباراه، خلص الماتش، واحنا عندنا لعيبه عاله مكسحين. الدوري بقى يروح لبيراميدز يروح للزمالك، احنا ملناش دعوه. ما تجيش بقى تقول اصل ده مفوت، اصل الحكم مش عارف ايه. انت باشا النادي الاهلي، انت المفروض تنزل تفرم اي حد قدامك، ما تبصش لتعثر الفرق التانية او المجاملات اللي بتحصل للفرق التانية. انت النادي الاهلي يا جماعه، احنا كنا بناخد الدوري بفرق 10 15 نقطه. ايه اللي حصل؟ انا مش عارف والله. في خلل كبير جدا في النادي الاهلي بقاله موسمين ولازم يتحل. انا مش هدخل الموسم الجاي وانا عندي نفس المشاكل دي.